هذا ال style ابد مو مال مالتنا، مال اهلنا. والله من المانيا. يعني بس هنا أنا البس هيجي، بالالمانيا محرومة من هيجي لبس. على راسي، تشرفنا. شكرا شكرا. شنو اسمك؟ فاتن. حبيبي، الف هلا. انت من اهل الكاظميه؟ آه، لا، اي من حريه. هي صار لك كم سنة بالمانيا؟ انا هناك جيت بالدنيا، وهناك كل. ايش قد عمرك؟ 19 سنه. يعني هي يعني زين من شلون؟ دكتوره. ما شاء الله، تدرسين طب؟ راح اطب الطب اسنان ان شاء الله. ما شاء الله حبيبي، ربي يوفقك ان شاء الله. زين انه هي اذا تحكي لغة عربية مكسره. نسوي لقاء ويا فاطمة كيدار، قالت والله القلب فدوه، قالت يعجبني احكي وياها اسولف. حبيبي، انا اتشرف، على راسي. شكرا عشتي. فدوى لوجهك. انت تعرفين هذه شنو؟ اي، مال الساده. تعرفين انه يلبسها وقت الزيارة او هي؟ بس انا عاجبني، انا مو من الساده، بس كلش. انا هم مو من الساده، بس من رحت.